ازيكم يا ازيكم يا كلكم. في الاسبوع الماضي تابعنا طبعا انا وفريق الخبراء العظيم القائم على عمل هذا البرنامج العظيم، تابعنا بدقه متناهيه تضاهي مستويات دقه فرز اصوات الناخبين في الاستفتاء السابق، تابعنا تفاعل الجمهور مع الحلقه السابقه، بالاضافه الى رصد وتحليل محتوى كل حلقه دقيقه بدقيقه، بالتوازي مع دراسه مستويات تركيز المشاهد ومعدلات الدوبامين في دمه اثناء المشاهده، باستخدام تطبيقات قراءه الاشارات الانفعاليه والجسديه الموجوده في اجهزتكم الحاسوبيه والناقليه والتليفونيه، وسؤال قرايبكم عن نوعيه الاصوات الصادره من غرف نومكم بالليل. واحد بقى مشاهد اهطل بيقول لك طب مثلا كل هذا التعب الوجع القلب يا الاخ الكبير ما تريح نفسك وعك ربك يفك. لا حبيبي، هذا البرنامج ليس مجرد برنامج، بل هو تجربه سوسيو كالتشرال بوليتيكال كوريكت وانكوريكت، كل تفصيله محسوبه ومقصوده ومتعمده وتهدف بينما لا تهدف. فاحنا مش جايين نهزر هنا حبيبي، اوكي؟ مش جايين نهزر، خلي بالك. لاحظنا كما كان متوقعا ان معدلات مشاهده حلقه شعب الله المحتار كانت اقل بنسبه ملحوظه من معدلات مشاهده حلقه انت البلبيسي، وبالعوده لارشيف ابحاثنا ودراساتنا على المشاهد الاسمر كانت هذه النتيجه مؤكده لفرضيه بني عليها هذا البرنامج ككل، واثبتت هذه الارقام هذه الفرضيه ونجحت التجربه. الفرضيه هي ان المشاهد الساذج الميلينيال مدعي الثوريه والتقدميه والبحث عن الحريه والعدل والمساواه على النت فقط، والمتصور وهما ان ال10 دقائق اللي بيتفرج فيهم على هذا البرنامج بيحققوا له اي نوع من انواع التوعيه او الانتماء السياسي لحاله من حالات النضال والكفاح والبهلبلي، هو في الحقيقه نزل ولا طلع مشاهد اسمر ميلينيال بس اسمر. قبل ان تنفعل وتدبدب برجليك في الارض وتنفي عن نفسك الوصمه التي تحب وتتلذذ بالصقها بالاخرين الا وهي وصمه السمار، دعني اشرح لك واسستمك بينما اعلمك. الفروق الجوهريه بين حلقه انت البلبيسي وحلقه شعب الله المحتار هي في عنصرين. العنصر الاول هو التباين بين اللغه الديماجوجيه واللغه الموضوعيه، والعنصر الثاني هو الاختلاف ما بين المحليه والعالميه. طبعا مش فاهم اي حاجه طبعا وقاعد زي الجاموسه، هشرح لك دلوقتي كل حاجه. نمسك الاول موضوع المحليه والعالميه. دلوقتي عندك حلقه البلبيسي دي بتتحدث عن لحظه قريبه من حواس وعيون وشلاطيم ومراخين المواطن الاسمر، لحظه راى انعكاساتها في الشوارع، بنرات ويوفط ولافتات راها بعينه، وسمع باذنه اصوات اغنيه تسلم الايادي وهي تنبعث من السبيكر اللي محطوط فوق العربيه النص نقل اللي ماشيه في الشوارع، كلها اشارات حسيه تترك رواسبها في الذاكره قصيره المدى لدى المواطن الاسمر. فبالتالي انفعل تجاه هذه الحلقه غريزيا، ونتفجرت مشاعره الجياشه وتفجرت معها لايكاته وشيراته. بينما حلقه صفقه ابو قرن، ورغم ان موضوعها يمس حياه المواطن الاسمر وتاريخ معاناته ومعاناه اللي جايبينه والشبشبه التي تعرض لها وما زال يتعرض لها منذ بدايه القرن المنصرم وحتى الان، بل وربما يكون ما يحدث في صفقه القرن ذلك له تاثير قوي جدا على حاله الامساك البلبيسي التي نمر بها، الا انها قضيه تدور معظم تفاصيلها في الغرف المغلقه بعيدا عن المواطن الاسمر وبعيدا عن حياته اليوميه. وعندما يتم تنفيذها على ارض الواقع، اذا تم تنفيذها يعني، سيحدث هذا هناك بعيد في الصحراء خارج حدود مدينه نصر. واحنا عارفين طبعا المواطن الاسمر بالنسبه له اي حاجه بتحدث خارج مدينه نصر هي ما بتحدثش، يعني زي المسلسلات كده، لازم يشوف الحاجه بعينيه كده عشان يعرف ان هي موجوده. ثانيا موضوع بقى ايه اللي هو بقى المعقرب بقى بتاع الديماجوجيه والموضوعيه ده، ركز بقى معايا عشان بص ما هتلطش لك. الاول تعريف الديماجوجيه عشان شويه الذكايب اللي قاعده دي تبقى فاهمه معانا. وفقا للويكيبيديا بتاعكم، الديماجوجيه او الدهمويه او الدهمنيه او الغوغائيه، وهي استراتيجيه لاقناع الاخرين بالاستناد الى مخاوفهم وافكارهم المسبقه، ويشير الى استراتيجيه سياسيه للحصول على السلطه والكسب للقوى السياسيه من خلال مناشده التحيزات الشعبيه، معتمدين على مخاوف وتوقعات الجمهور المسبقه عاده عن طريق الخطابات والدعايه الحماسيه، مستخدمين المواضيع القوميه والشعبيه، محاولين استثاره عواطف الجماهير. ما فهمتش اي حاجه طبعا كالعاده. ليه؟ عشان كلام علمي، انما انت عايز همبكه تموت انت في الهمبكه والامبولال لا امبولال، انما كلام علمي بقك يبقى مفتوح زي النفق الهرم وريالتك واصله لحد المنيب تحت هناك. المهم يعني من الاخر يعني كده ايه بالبلدي الديماجوجيه ديت، يعني انا لما ببقى عايز ابلفك كده مش عارف ابلفك اقوم اقول لك اوعى الجمبري، فانت اقوم واخدك بقى في حضن الاخ الكبير. ياما جربناها وياما نفعت. في الخطاب الديماجوجي عادة نجد أن الحقائق والتفاصيل والمنطق يخفض صوتهم أمام الهلوسة والهستيريا والنباح والمواقف الانفعالية المثيرة للغرائز. لذا عندما يقرأ المواطن الأسمر عنوان الحلقة ويجد فيه كلمة قلب البيسي، مثل أي حيوان ثدي مشعر يندفع الأدرينالين من غدته الكظرية وتنتصب حلماته، وينجذب لمحتوى الحلقة باعتباره استنت بهلواني أو حالة من حالات المخاطرة المثيرة للإعجاب، تماما مثلما يسعى لمشاهدة أفضل 7 قفزات بالفيسبا من فوق كوبري منهاتن أو ملخص لمسات محمد صلاح امام مانشستر في الخرب. يعني لا هو فارق معاه اما المحتوى ولا ما محتواشي، هو بس عايز يخش يشوف لا يابا اشتموا ونولع احنا بقى.
اذا يا اخ كبير انت تريد ان تقول انه ليس هناك فرق بين المبارزه الحيوانيه والمناقشه السياسيه. ايوه ليس هناك فرق بين المبارزه الحيوانيه والمناقشه السياسيه، ولكن يا اخ كبير المفترض ان هناك فرق بين المبارزه الحيوانيه والمناقشه السياسيه. لا يا سيدي مفيش فرق ما بين المناقشه الخرا والمبارزه الخرا، وادام انا قلت مفيش فرق ما تتنينيش لي الكلمه عشان ما بعد هديك على وشك. التجربة والرصد والتعميم السطحي وإطلاق الأحكام بدون دراسة والآراء الانطباعية خفيفة الظل عديمة التأصيل العلمي كلهم أثبتوا أن غرائز المواطن الأسمر والأصفر والأحمر وكله ما زال لها الكلمة العليا في التحكم في اختياراته. والتأثير الكاسح والنجاح الشاسع لهذا البرنامج العظيم والانسحاق والانبطاح أمام مقدمه الوسيم أكبر دليل على هذا. النظر لحال العالم في اللحظة الراهنة التي نعيش فيها يرجح بشدة أن كل ما نجحنا في تحقيقه منذ أن قمنا بهذه الحجلة التطورية التي تفصلنا عن أجدادنا القرود رحمهم الله فقط قدرتنا في استخدام شويه التكنولوجيا اللي حيلتنا في توسيع حجم القبيله او العشيره التي ننتمي اليها، بدل ما كانت 6-7 قرود بقت 7 مليون قرد. الجماعات بنحتمي في زحمتها ونضحي بخصوصيتنا وتفردنا في مقابل لملمه ما يمكننا لملمته من فتات اكل المجموعه. جماعات بتتلخص في اكتر نموذج كليشيهي مبتذل للانسان، نموذج يلهمنا عندما لا نعرف احنا مين ولا المفروض نعمل ايه ولا المفروض نقول ايه دلوقتي. وفي هذا لا فرق بين مليون مؤمن بعقيده ما حدش عارف اولها من اخرها ومجموعه من الاشكال المثقفه القذر الزباله في بوك كلاب عمالين بيتبادلوا النيم دروبنج على بعض. الرغبة الكسولة واللطزة في التحزب وتكوين الجماعات والفرق والإحساس الوهمي بالنجاح والتميز الذي يأتي مع هذه التحزبيات ولذة استعداء الجماعات الأخرى والشعور بالتفوق عليها يبدو كمحرك مهم جدا لشكل الإنسانية الآن. وتصرفات مشجعين الكرة البهيمية والهستيرية في كل مكان في العالم هي نموذج جيد جدا لهذه الرغبة المحمومة في الانتماء والاحتماء بأي شيء، حتى لو كان نادي رئيس مجلس إدارته شخص مختل عقليا أو كان مشجعينه بالضرب بالنار في المدرجات عادي. علينا أن نستثمر في استسلام المواطن الأسمر الفطري للتبعية وألفته للتجنيد الإجباري ومنطق اليونيفورم الموحد. علينا أن نأخذ هذه الغريزة ونحولها لشيء مفيد لا مش ليه بقى ايه يا ابني بلاش غباء، لينا احنا هحولها شيء مفيد ليه هو ليه؟ يعني واحد جاي لك كده مسلم لك رقبته وبيقول لك خد من فضلك امتطيني يا فندم، من فضلك امتطيني، ما امتطيش امه ليه؟ هو نفسه بيقول لك امتطيني، اجي اقول له لا حضرتك لا ما ينفعش امتطي حضرتك، ده حضرتك انسان مستقل ليك الحق في الحياه كبني ادم، واحد بيقول لك امتطيني، ما همتطيه طبعا اذا كان هو اصلا طافي عقله دوت ومخه ده من ساعه ما بلغ وهو مسلم نفسه لاي اخ كبير يجي في سكته، شويه يمشي يقلد ده وشويه يمشي يقلد ده وشويه يتاثر بده وشويه يتاثر بده. طيب تعالى بقى ليه اقلق منامه وايقظه واواجهه بتعقيدات الحياه واختياراتها الاخلاقيه المربكه؟ ما هو حلو كده ماشي زي الخروف. هو كل الكيانات العظيمه ومشاريع الاستعباد والاستقراض القوميه العظيمه دي بدات ازاي؟ بدا ما هم ناس قاعدين في امان الله دخل عليهم الاعرابي يقول لهم السلام عليكم يا جماعه والنبي قولوا لي اعمل ايه؟ يا ابني حد كلمك؟ لا قولوا لي اعمل ايه؟ يا ابني انت كنت ماشي في امان الله؟ لا انتوا قولوا لي اعمل اكل كده ولا اكل كده بقى، اشخ كده ولا اشخ كده. طب خلاص بقى طالما انت عايز بقى نقول لك تعالى لي بقى حبيبي، تعالى لي بقى وانا اقول لك تعمل ايه. اقتراح اليوم لن يكون حل لمشكله من مشاكل مصر ولا مشكله من مشاكل العالم، ولكن اقتراح اليوم سيكون استثمار نرجسي متمحور حول هذه العلاقه الملوثه اللي بيني وبين المشاهد. اخ كبير وكلامي غير ملزم. اقترح تطوير هذه العلاقه لتصبح علاقه اكثر قمعا واستغلالا واستعبادا، علاقه قائمه على مصمصه عظم المشاهد والاستفاده منه الى الحد الاقصى، وذلك من خلال: 1. يلتزم المشاهد الاسمر بمتابعه كل الحلقات وتشييرها والاشتراك في القناه على اليوتيوب والسبسكرايب والفولو والسي فيرست وتفعيل زر الجرس، ينشر جمل البرنامج الحكيمه ويصنع الميمز والاعمال الفنيه المستوحاه. 2. يقتنع المشاهد الاسمر بكل ما يقال في هذا البرنامج من افكار دون ادنى محاوله للتفكير في الكلام او الاختلاف معه او انتقاده او تكوين اي وجهات نظر مستقله، ويحاول هذا الاقتناع الى تصرفات على ارض الواقع. 3. يقلد المشاهد الاسمر مقدم البرنامج الوسيم في كل تصرفاته، يتحدث مثلما يتحدث ويتكلم مثلما يتكلم، هو اصلا يتحدث هي يتكلم، ويكرر الجمل والتعليقات في الكومنتات مثل اي خروف ما عندوش ريحه التمييز، ويتعامل مع الحياه بمزيج انتحاري من الثقه والجهل المطلق. 4. مشاهد هذا البرنامج وممتلكاته وامواله وجسده هم ملك للبرنامج ومشروعه الفكري العالمي، يقرر مقدم البرنامج الوسيم متى وكيف استغلال الاستغلال الامثل. خش جوه. 5. يعيش المشاهد الاسمر حياه بائسه لا تزيد مشاهده البرنامج منها الا بؤسا ووحده وفقدانا للامل في الحياه، بحيث يزداد اعتماده على البرنامج كمصدر للالفه ويظل دائما في حاله من الاحتياج للمزيد الذي لا يناله ابدا عملا بمنطق شوق ولا تدوق، بينما ينعم مقدم البرنامج الوسيم بالمزيد والمزيد من النجاح والشهره والاموال، بل
والاحترام والتقدير ويخلد اسمه للابد، وتقدم له اقربين من الحسنوات الاندر ايدج واطباق الفواجرا الفرنسيه. والفواجرا دي هي يعني عشان بس دماغك القذره ما تروحش بعيد، لا الفواجرا دي حاجه كده بتعمل من كبد البط، يقول لك جيبوا البطه وتنوهم يزغطوها لحد ما كبدها يبقى قد كده، ثم بقى يفرموا هذا الكبد، يفرموه ويتلذذوا بقى سبحان الله على الفواجرا. وذلك كما اعتدنا ان تكافئ الحياه دائما الانانيين والانتهازيين وعديم الخجل بنعيمها ومتاعها الذي لا ينضب. شكرا والى اللقاء في حضن جديد كبير واخ كبير.